العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اخرج إني لك من الناصحين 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 اخرج إني لك من الناصحين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله مخرج ما تحذرون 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 إن الله مخرج ما تحذرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والله مخرج ما كنتم تكتمون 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 والله مخرج ما كنتم تكتمون. فاخرج إنك من الصاغرين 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 فاخرج إنك من الصاغرين
اخرج منها مذءوما مدحورا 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 اخرج منها مذءوما مدحورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم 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 وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين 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 وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنخرجنهم منها أذلة وهم صاغرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لنخرجنكم من أرضنا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخرجوهم من حيث أخرجوكم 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 وأخرجوهم من حيث أخرجوكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رسولا يتلو عليكم آيات الله مبينات ليخرج الذين آمنوا وعملوا الصالحات من الظلمات إلى النور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يخرج من بين الصلب والترائب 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 يخرج من بين الصلب والترائب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يهدي به الله من اتبع رضوانه يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والبلد الطيب يخرج نباته يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك الخروج أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي نزل من السماء ماء بقدر فأنشرنا به بلدة ميتا كذلك الخروج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان. ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أيعدكم أنكم إذا متم وكنتم ترابا وعظاما أنكم مخرجون يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو الرحيم الغفور. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم. अपने ना मैदे के ऊपर हाथ रखें, मैदे के ऊपर, बिल्कुल मैदे के ऊपर दबा के रखना है।
منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى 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 منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر كأنهم جراد منتشر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده أم الكتاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد
ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله العظيم الحليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم رب الناس أذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك شفاء لا يغادر سقما. بسم الله يبريك ومن كل داء يشفيك ومن شر كل نفس أو عين حاسد الله يشفيك. بسم الله يرقيك. بسم الله يرقيكم والله يرعاكم والله يشفيكم والله يعيذكم والله يعصمكم. لا بأس عليك طهور إن شاء الله. قل إن شاء الله بإذن الله تعالى إن شاء الله. السلام عليكم.